بص معايا فوق. ايه ده؟ ايه ده اللي حضرتك شايف فوق الجدول ده؟ شايف الاهلي مركزه ايه؟ طيب اهلا بيكم في حلقه جديده من حلاوه الكوره. هل هي جنايه ان الاهلي يطلع اخير في مجموعه زي دي؟ هي مش جنايه، بس جمهور الاهلي ما تعودش على كده. جمهور الاهلي الفتره الاخيره في ناس من ساعه الانسحاب قدام الزمالك متفقه مع القرار، وناس ضد القرار، في انقسام شويه في جمهور الاهلي. لكن تحس من ساعه ماتش الزمالك الشهيه مقفوله. حتى ال 2005 اللي شفتهم ما فيش حد فيهم مش متجهزين. الاهلي بيلعب اول ماتش في الرابطه قدام انبي بالبدلاء وشويه صغيره من 2005. النهارده بيلعب فول تيم تقريبا، الا علي معلول وياسر ابراهيم تقريبا وعمر الساي قدام كلهم 2005 اللي معاهم. طب هل لعيبه 2005 جاهزه؟ تحس ان هم جابوهم من على القهوه، يلا اجهز سخن هتنزل تلعب. اللعيبه حتى مش جاهزه. انا شايف بشكل كبير اللعيبه اتحرقت. يعني انا شايف انت دايما كنت بتطلع اللعيبه الشباب بتلاقي واحد اتنين جاهزين، لكن اللعيبه مش جاهزه لسه. انت عندك الماتش الثالث في الرابطه قدام فاركو. فاركو فريق رخم. هل هتكمل ب 2005؟ هتلعب بالبدلاء؟ انت مغلوب ماتشين، ما جاتش ماتشين من ثلاثه كده كده الاهلي متزايل الترتيب في الرابطه. لكن انا شايف ان انت تظهر كده في البطوله زي دي ولا ما تلعبش؟ لا ما تلعبش احسن. ما انت ل 2005 لو عايز تطلع ناس منهم تجهزهم، على الاقل تبقى مجهز اللعيبه دي. هل ده يليق في الاهلي؟ ايه رايكم في اللي بيحصل؟ بما تفسر كده ايه اللي بيدور في الاهلي؟ تابعونا وشوفكم تاني في حلقات تانيه. سلام.